البوليساريو تهاجم موريتانيين بالحدود الجزائرية. شهدت الحدود الموريتانية الجزائرية حادثا جديدا بعد أن هاجم مسلحون يشتبه بانتمائهم للبوليساريو مجموعة من المنقبين في منطقة لخشبية، حيث أطلقوا النار على أحدهم وسرقوا سيارة رباعية الدفع ومعدات التنقيب، وتم لاحقا العثور على السيارة داخل الأراضي الجزائرية قبل نقلها إلى تندوف في مؤشر يعزز فرضية تورط عناصر مسلحة تنشط قرب المخيمات. وأثار الحادث غضب المنقبين الذين طالبوا السلطات الموريتانية بتدخل عاجل لاستعادة المعدات وضمان أمن مناطق التنقيب. كما أرسلت القوات المسلحة الموريتانية وحدة للتحقيق في الموقع والتأكد من نطاق الحدث. ويأتي هذا الاعتداء ضمن سلسلة حوادث مماثلة تبين هشاشة الوضع الأمني في المنطقة وتحديده للنشاط الاقتصادي على الشريط الحدودي.